أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القدر مكية. سورة القدر مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام. أمر سلام कौन सा कानून है؟ هي حتى مطلع الفجر. حتى